السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة اليوم ان جاتو ساك بدون بيض، ممكن تعطيوه لوليداتكم ياخذوه معاهم للمدرسة او للعمل او لقهوة العصر. هاد الحلوى تعطينا اكثر من 30 حبة ب 200 غرام من الزبدة لازم تكون طرية. اذا نسيتوا باش تخرجوها من الثلاجة على بكري، عملوها على حمام مائي، ماء يكون سخون، تكون النار مطفيه وخليوها تطرى شويه. زدت معها رشه من الملح وملعقه صغيره من لافاني وثلثي كاس من الزيت اللي هي 120 مليلتر. هذا الكاس اللي نخدم به سعته 220 مليلتر. ونزيد ثلثي كاس من السكر اللي هي 100 غرام. عملت سكر غلاس اللي هو السكر الناعم اللي هي 100 غرام من السكر. نخلط هيدا مليح السكر مع الزبده والزيت. ممكن تستخدموا الباتور اللي هو الخلاط الكهربائي حتى يولي على شكل كريمي. خلطوه مليح حتى يندمجوا المكونات مع بعض. نبداو الان نضيفوه في الفارينه ضفتها توجور ضيفوها تدريجيا وتكون مغربله. وملعقه صغيره من الخميره الكيميائيه 5 غرام. توجور غربلوا الخميره الكيميائيه يجوا فيها حبيبات. هذوك الحبيبات الا ما تغربلوش ما ينحلوش هيدا مع المزيج وتجينا المروريه فمنا. مازال يخصنا الفارينه وراح عاد نضيفو فيها. تخلي 4 كؤوس من الفارينه وملعقتين، كما تشوفوا العجينه راه عاده تلتصق. لذا ضفت ملعقتين كبار ونطمو هيدا العجينه. 560 غرام من الفارينه اللي دخلت لي. العجينه طموها باطراف الاصابع، ما تعجنوهاش باش ما يجيكمش الكاطو يابس. وخليوها هكذا طريه وما تكونش تلتصق في اليد. ضيفوا الفارينه تدريجيا حتى اللي تولي هيدا العجينه. دخلوها الثلاجه ترتاح حوالي 10 دقائق. من بعد عاود شكلتها كرات. هاد الكريات عملتهم الوزن تاعهم 30 غرام. ممكن تعملوهم 20 الى 25 غرام اذا حبيتوهم اصغر وتجيكم كميه اكثر. حطيتهم في الصينيه كما راكم تشوفوا متباعدين، توجور بعدوا بين الحبه والحبه كيكون الكاطو فيه الخماره. صينيه تكون فرشه هيدا بورق الطهي او مرشوشه فقط رشه خفيفه من الفارينه. هاد الكاطو ما يسخش في الصينيه لان راه فيه الزبده بزياده. هي تفرشوا هيدا ورق الطهي او ترشوا رشه خفيفه من الفارينه فقط. وراني نزين فيهم هيدا كتزيين اختياري بالفويل اللي راني نعملو توجور هيدا في الفارينه باش ما يسخليش في العجينه. ونضغط هيدا على الحبه تاع الكاطو. الفرن عملتو يسخن على 180 درجه. ندخلهم الان للفرن. بعد ما حشتهم حماروا من تحت قليت عليهم الفرن قليلا من الفوق. انا حطيتهم في الرف الوسطاني وخليتهم يطيبوا على خاطرهم. ذوبت كذلك القليل من الشوكولا. عملت شوكولا هذا الوجداني بذوق البندق. قطعتها هيدا الى قطع صغيره وحطيتها في اناء اخر وزدتها على الكاسرونه اللي راه فيها الماء مغلي. حطوها في اناء يكون فيه الماء مغلي، في كاسرونه يكون فيها دجا الماء مغلي. عاود حطوها على النار غير يبدا يغلي الماء طفيو النار وقعدوا هيدا تحركوا فيها حتى اللي تذوب كامل. هكذا تجيكم شوكولا ناجحه. زيدوا معها القليل من الزيت او الزبده. هاد الكميه قليله، ملعقه صغيره من الزيت او ربع ملعقه صغيره من الزبده. ونزين هاد الفراغ كما اللي راه واضح في الفيديو. كميه قليله من الشوكولا ما تكتروش، تقريبا 50 الى 60 غرام تكفيكم. جربوا هاد الوصفه سهله بزاف وتجي بنينه وتجي تذوب في الفم. لما تجربوها خليو لي آراءكم اللي تهمني بزاف وتفرحني وتدعمني باش نزيد نواصل. إلى فيديو آخر إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.